في أنظمة التكييف الحديثة برشا تقنيين يركزوا على الكمبرسور، أما الحقيقة الغاز يلعب دور أكبر في الأداء والاستهلاك. غازات كيما إير 32 معروفة بأدائها، لكن ضغطها العالي واستهلاكها يولي تحدي خاصة في درجات الحرارة المرتفعة. هنا يجي دور إيكو 32، تركيبة طبيعية عالية النقاء مصممة للتكييف والتبريد، تخدم ثبات حتى في الظروف المناخية الصعيبة. الفرق اللي يهم التقني: تبريد أسرع، ضغط أقل، وكفاءة طاقية أعلى، وهذا يخلي المنظومة تخدم براحة أطول وباستهلاك أقل. والمعلومة اللي تصنع الفارق اقتصاديا: إيكو 32 يعطي نفس الأداء بكمية غاز أقل مقارنة بالإير 32 والإير 410A، يعني تربح في الشحنة وتربح في الثمن بدون ما تضحي بالكفاءة. وزيد على هذا متوافق مع أغلب لي كومبرسور المصممة الإير 32 والإير 410A من غير تعقيد أو تعديل. السؤال اللي يلزم يتطرح اليوم: هل مازال منطقي نخدم بغاز يكلف أكثر ويضغط على المنظومة؟ والحلول الطبيعية الأكثر توازن متوفرة؟ جاوبونا في التعليقات، وكان تحب تبقى مواكب تطور التكييف الحديث تابع صفحتنا وتعرف على حلول إيكو فريز الطبيعية.